السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في حلقه جديده من قناه مطبخ سكينه الحسني. اليوم ان شاء الله ضمن شهوات رمضان كنقدم لكم واحد الوصفه كتجي رائعه ولذيذه بزاف، وهذه وصفه تركيه واللي هي البرك التركيه او المورقات المالحه. كتجي لذيذه وما تمشيو فين، نخليكم باش تشوفوا معايا كيفاش كيتصايبوا هاد البرك. بالنسبه للتحضير ديال هاد البرك التركيه او مورقات مملحه، غادي نبداو ان شاء الله بتحضير الحشوه هي الاولى. فبالنسبه يعني قبل ما نبداو يعني المقادير ديال الحشوه، غادي نشير لكم يعني على هاد الورقه هذه اللي غادي نخدموا بها. فهاد الورقه اساسيه يعني في تحضير هاد البرك. هذه سميتها لاباط فيلو كيف ما كتلاحظوا معايا. فهو الثمن ديالها جد مناسب وغتلقاوها يعني في المحلات التجاريه كتباع. عندي هنا غنحتاج بالنسبه للحشوه غنحتاج واحد 700 غرام من الكفته اللي سبق ليا وشحرتها مع البصيله وشويه د الملحه وزويتها بلديه. شحرتها مزيان، خليتها حتى نشف منها داك الماء باش ما كتطلقش لينا داك الماء في الورقه. غنحتاج هنا واحد القبيطه كبيره ديال المعدنوس مقطع بهذا الشكل. غنحتاج هنا تقريبا لواحد 100 غرام من الفرماج الاحمر. هذا الفرماج هذا يعني كيبقى لكم اختيار اي نوع يمكن لكم تستعملوا. غادي نحتاج هنا لواحد العلبه من هاد الجبن ديال الجبلي. فنبداو في تحضير الحشوه ديالنا على بركه الله. فاول حاجه كنضيفوا داك الجبن ديالنا على الكفته. كنضيفوا داك العلبه ديال الجبن وفي الاخير كنضيفوا داك المعدنوس. وكنخلطوا هاد العناصر مزيان. فهاد البرك هادو كيجيو لذاذين بزاف، كنصحكم انكم تجربوهم وخصوصا على مائده الافطار ان شاء الله. فهما كيجيو لذاذ بزاف. وكيف ما كنعرفوا ان في شهر رمضان كنحتاج يعني الوصفات المالحه بزاف كتر. كنخلطوا مزيان بهذا الشكل. صافي دابا من بعد ما خلطنا هاد العناصر كلها مزيان غادي ندوزو ان شاء الله باش نحضروا الصلصه اللي غادي نسقيو بها الورقه ديالنا. بالنسبه للصلصه اللي غادي نحتاجو باش غادي نسقيو الورقه ديالنا او البراك ديالنا، غادي نحتاجو فيها المقادير اللي كتشوفوا معايا دابا. غنحتاجو واحد الكاس من زيت نباتيه مع مرش. غادي نحتاجو واحد الكاس مع مرش ديال الزبده دايبه. غنحتاجو واحد شويه ديال الملحه، شويه ديال سكر سنيده، واحد كيس من خميره الحلويات. غنحتاجو واحد ياغورت طبيعي بدون سكر. غنحتاجو واحد الكاس من هاد المياه الغازيه والماس، ولا يمكن لكم تستعملوا اي نوع يعني كتفضلوا. غنحتاج هنا واحد جوج ديال البيضات. كناخذ الاناء اللي غادي نخلطوا فيه الصلصه ديالنا، غنضيفوا فيه جوج بيضات. غنضيفوا عليهم كاس من زيت نباتيه. غنضيفوا داك الكاس من الزبده دايبه. غادي نضيف واحد الكاس من والماس. وغادي نضيفوا الياغورت ديالنا الطبيعي. وغادي نخلطوا بهذا الشكل هذا. غادي نضيف واحد القبيصه ديال الملحه، غير شويه ماشي بزاف. وغادي نضيف واحد شويه يعني واحد المعلقه صغيره من سكر سنيده. وفي الاخير غادي نضيف داك الكيس من الخميره ديال الحلويات.
غادي نخلط الكل جيدا. فهاد لاصوص هادي او الصلصه يعني كتعطي واحد المذاق رائع للبوراك ديالنا، وكتخليهم يعني كيجيو مقرمشين. هذه الطويره ديالي كتسلم عليكم. فهي مسكينه دابا راه في الايام ديال الولاده ديالها. غادي نبداو ان شاء الله في تحضير البوراك ديالنا او الحشوه ديال البوراك ديالنا. انا خديت واحد اللاطه اللي غادي تدخل ليا الفران. اي لاطه يمكن لكم نتوما يعني تستعملوا، كبيره صغيره، المهم انها تكون كتدخل الفران. دهنتها مزيان بشويه ديال الزبده. غادي نوضع فيها لاباط ديالي بهذا الشكل. فإلا يعني تقطعت لكم هاد لاباط ولا ماشي مشكل، فهي يعني هكذا دايره كتكون حساسه جدا. كنديروا الطبقه الاولى ديال لاباط فيلو ديالنا، كنحاولوا نسقيوها بشويه من داك لاصوص او الصلصه بهذا الشكل. كنوضعوا ورقه واحده اخرى وكنعاودوا نسقيو. فكيف ما ذكرت لكم سابقا، بالنسبه للبنات اللي ما كتوفرش عندهم هاد لاباط فيلو هادي، يمكن ليهم يعوضوها بالورقه ديال البسطيله العاديه، ولكن كنفضل انا هادي احسن، يعني تكون باش كتكون الوصفه زوينه. غادي نضيف مره ثالثه ورقه واحده اخرى بهذا الشكل. دابا كيف ما كتلاحظوا معايا درت 3 ديال الورقات، يعني 3 طبقات من الورق. دابا غادي نحاول ندير الحشوه ديالي، يعني كتمشيو بهذه الطريقه، كديروا 3 ديال الورقات وكتسقيو مع ما بين كل ورقه كتسقيو بلاصوص، وعاد كديروا الحشوه وكتكملوا هكذا. فغادي نحاول نقادها بيدي بهذا الشكل. من طبيعه الحال يعني يكونوا اليدين مغسولين جيدا. وفي هذا الاثناء كنكون شاعله الفران ديالي كيسخن مزيان.
وفي الاخير كنزين الوجه ديال البرك ديالي بشويه ديال الزنجلان محمر بهذا الشكل. وشويه ديال السانوج. وكناخذ واحد السكين وكنحاول انني نقطع العجين ديالي بهذا الشكل باش فاش طيب تجيني يعني سهله في التقطيع. كنحاول نقطعها يعني مربعات. صافي دابا ما بقى ليا الا ندخلهم الفران اللي سبق ليا وسخنته كيف ما ذكرت لكم سابقا، وغادي نخليه على درجه حراره 160 لمده 40 دقيقه تقريبا، وغادي نتلاقاو ان شاء الله مع الشكل النهائي. البرك ديال اليوم ها هما كنقدمهم لكم. يلا خرجتهم من الفران والرائحه ديالهم ما نقول لكمش يعني رائعه وغزالين كيجيو ما شاء الله. غادي ينفعوكم بزاف على مائده الافطار. الى عجبتكم الحلقه ديال اليوم ما تنساوش ديروا جيم لا فيديو، ما تنساوش الاشتراك في القناه، واكيد ما تنساوش تشاركوني تعليق ارائكم عبر التعاليق لانها كتهمني بزاف وكتزيد تحفزني على المزيد من العطاء. والى الملتقى ان شاء الله.